سيف. إيه؟ بكره اول ما تروح المدرسة شو بتعمل؟ ايش بدي اعمل؟ ايش بدك تسوي بس رحت على المدرسة؟ شو بدي اعمل؟ لك شو بدك تعمل؟ ما عندك فحص؟ ايه بدي اقدم امتحان. وبعد ما بتقدم امتحان شو بدك بدي ارجع تسوي؟ على البيت. شوف الميس. طب ماشي بعتولي صورتها. لك شوف الميس، بدي صورتها.